اخوتي السلام عليكم. انا اليوم راني في بوينان، راني نشوف راني خرجه تاع بوينان، نشوف des bâtiments هنايا chantier. Donc ما على باليش هادو est-ce que destinés لينا les 10800 côte à côte, je sais pas, parce que tellement كاين بزاف des bâtiments ما على باليش est-ce que هذا هو le bon site ولا لا. Apparemment كاين deux sites pour destinés لينا، mais ما على باليش est-ce que راني في le bon site ولا لا. L'avancement ما على باليش ولا apparemment بصح راهم يخدمو، ربي يجيب ساعة الخير. السلام عليكم. هذا 3000 logements، donc ما على باليش est-ce que هذا le bon site اللي عطاونا 3800، mais نشوفو نفطرو فيه. نتقابلك زينة زينة. كاين الصالون فيها بالكون تاعنيك. بعدك ال couloir toilette فيها 3 متر هكذاك. ال problème ما فيهمش بلاكارات. الصالون ما يجيش فيه placard، mais تقدر تواسي شغل petite vitrine هنايا. هذا le salon فيه balcon haute fenêtre. Cuisine. La cuisine. فيها petit. غرفة صغيرة. هنايا هنا pour ال chauffage. هذا كاين chambre 3 mètres sur 4 mètres à peu près sur 4 متر. هذاك petit couloir هذا يدخلك لل chambre deuxième. Et la troisième chambre. Apparemment, le plâtre, je pense, mais ça va. Et le couloir. هذه رفقت. شحال كاين من locataire؟ هذه دخلة تاع تاع l'électricité والغاز. 1 2 3 4، كاين 4 locataires في l'étage. Espérons ان شاء الله تكون عجبتكم وخلاص، وكل شيء بالمكتوب، ما تعرف كاع وراه يحطك المكتوب. السلام عليكم.